النهاردة هناخد مع بعض حرف الألف. ألف أسد، ألف أرنب، ألف أسد، ألف أرنب. وقلنا حرف الألف عبارة عن إيه؟ عبارة عن عصاية واقفة وعليها عصفورة. طيب يلا بينا نكتب حرف الألف. كتبنا حرف الألف، يلا بينا نوصل بسرعة حرف الألف. ألف أسد، ونكتب مع بعض داخل الدودة الشقية حرف الألف. ألف عبارة عن إيه؟ عبارة عن عصاية واقفة وعليها نص دايرة، وعليها شرطة صغيرة وفوقيها نص دايرة. ألف أسد، ألف أرنب. وبكده نكون خلصنا النهاردة حصتنا، وحصتنا كانت عن حرف إيه؟ عن حرف الألف. ألف أسد، ألف أرنب. برافو. يلا بينا نقول ألف ألف أرنب ألف أسد. باي باي يا أصحابي، استنونا في حصة جديدة. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك وتفعلوا زر الجرس.